Donc, on continue l'examen ديالنا. Donc, ما تنساوش عافاكم كرينا une collection ديال لي بي. هاد كوليكسيون ديال لي بي كل كاس ديالها فيها ان بي، فيها بزاف ديال لي كاس، كل كاس من لي كاس ديالها فيها ان بي. ان بي على قدو، ماشي سميه ديال البي، لا بي على قدو. يعني ملي غتدخل داخل تحل داك لاكاز غتلقى السميه ديال البي، تلقى الكابيتال ديال البي، وتلقى اون ليست ديال لي فيل ديال داك البي في واحد لاكاز. هادشي عاوتاني كاس ثانيه، عاوتاني كاس ثالثه. كاس الاولى فيها ماروك، فوالا درنا ليها السميه الكابيتال و لي ليست، لا ليست ديال لي فيل ديال ماروك، و اجوتينا بي ماروك لاكاز ديال كول بي، ديال كوليكسيون ديال بي. نفس الشيء بالنسبه لتونيزي، ونفس الشيء بالنسبه للجورداني. باردون هنا واحد خطا بسيط، نسينا ديك المره ما بدلنا، هادي جورداني ماشي ماروك. فوالا مازال ما درناش ليكزيكسيون، غير هنايا ما تنساوش بي معروف بلو نو بالكابيتال، يعني ممكن اكسيدو لهم ديريكتومون. و ليست دي فيل عافاكم هنا راه مديكلاريا. نشوفوا حنايا كيفاش نديروا ليكزيكسيون وتخدم لينا. ما تنساوش ليكزيكسيون راه في اللود، يعني اون فوا ندير ليكزيكسيون غيخدم لو كود ديالنا. لاحظوا لو كود ديالنا عطانا هنا في الفيديو اللي فات. عافاكم على داكشي ما تسنطوش واحد الفيديو، لان هذه اون بلاي ليست دي كوريكسيون ديكزامان، تصنت من الاول حتى الاخر، ومازال لي فيديو جايين ان شاء الله. هنا عطانا نيل ريفيرنس اكسبشن. علاش؟ لان هاد لا ليست دي فيل اللي خدمنا، طبعا هادشي ماشي غلط، هادشي صحيح اللي درنا كامل، غير مازال ناقص. هاد لا ليست دي فيل انا بالعاني خليتها هكا في الفيديو اللي فات. لو نو كابيتال نقدر ناكسيدو ليها ديريكتومون، لكن ليست دي فيل ديما لي ليست دو مانيير جينيرال، لي كوليكسيون بصفه عامه، ليست ولا اي حاجه ما يمكنش نخدموا بها ديريكتومون، خص ضروري تانستونسيا، ضروري تكريو، لان هادي سي اون ديكلاراسيون ماشي اون كرياسيون. دونك خصها كرياسيون. كيفاش كنكريو لوبجي كنكريوه بجوج طرق، دون مانيير جينيرال. جوج طرق عندك باش كنكريو لوبجي. طريقه مشهوره بزاف هي نيو، وكاين طريقه واحده اخرى اللي هي مرة كنحتاجوها، اللي هي كنافيكتيو لوبجي ديالنا ان اوبجي دو ميم تيب. هذه كتسمى انستونسياسيون تاعي. فوالا هذا بهاد الطريقه اللي درنا هكا سي بون، الكود غيخدم لينا ما غيعطيناش بروبليم. دونك هنا تونيزي باش ما يطرالناش بحال كل مره نساوها. فوالا دونك تونيزي طبعا لا ليست دي فيل ديالها خاويه، كريناها وصافي، لكن خاويه ولكن كاينه مكريه. فوالا هنا عاوتاني جورداني. فوالا جورداني سي بون. دونك دابا نديرو ليكزيكسيون، نورمالمون يخدم دابا. دونك لي بي ديالنا نشوفهم تري بيان، عندنا ماروك، عندنا تونيزي، وعندنا لا جورداني. فوالا دونك تاجوتاو لي بي ديالنا اللي كنا اجوتينا في الاخر ديال الفيديو اللي فات بهاد الطريقه هادي. سي بون. دابا passons à la question suivante. Donc, la question suivante est écrire le code permettant d'afficher les villes du pays sélectionné. هذه بوحدها على 4 نقاط. يعني كيقول لك دابا غنسيليكسيوني هنا واحد البي، هنا غيافيشي لي فيل ديال البي، غيافيشي لي فيل ديال البي. كيقول لك هنا كيعطيك عاد جوج اسئله اخرين عاوتاني حتى هما، يعني هذا كامل على 8 نقاط. كيقول لك لا كابيتال مسبوقه بهذا لو سين هذا، واخا غادي نخليو اخر حاجه ماشي مشكل. وكيقول لك هنا سي لو بي نو كونتيان اوكون فيل، الا كان لو بي ما فيه حتى شي فيل بحال تونيزي باغ اكزومبل، هنا هكا غيعطيك هنايا اوكون فيل. داكور. دونك خلينا شويه بشويه نقادو هادشي. دونك فين غنديرو هادشي؟ في ليفينمون ديال كومبو بوكس، لان حنايا غنختارو اون فيل باردون غنختارو بلوتو ان بي ويعطينا لي فيل ديالو هنايا. دونك هنا الكود غيكون هنا سيليكت اندكس تشانجد ديال كومبو بوكس. طبعا نتوما نهار ليكزامان ماشي سونسي انكم تذكروا هذا الا لا قالوها لكم هما بحال في الشارجمون. داكور. خلينا نديرو اون بوكل فور غتخدم حتى هي. خلينا نديرو فور ايتش دابا ونشوفو فين غنقلبو حنا في لي كوليكسيون ديال لي بي. داكور. دونك كوليكسيون دي بي راه collection des P, alors, ce sont des P, donc les كل P en tant que objet P dans call P بمعنى شو معنى هادي؟ بمعنى في كل دورة ديال لا بوكل P كيمثل واحد لاكاز من دوك لي كاز ديال call P اللي هضرنا عليهم قبيله، يعني كيمثل واحد البي بالمعنى. نديرو كونديسيون الا كان لو نون اللي كاين في ديك لاكاز ايكال لو نون اللي عندنا في كومبو بوكس ديال لي بي، لان هذا كيتسمى كومبو بوكس بي.
اللي هو ممكن نديرو بحال هكا selected item point to string، ممكن نديرو بحال هكا صحيحه داكوغ. ممكن نديرو غير بحال هكا تكست، لان في هذا السياق هذا بعض المرات كنديكم مختلف الحلول باش يكون عندكم لي شوا على حسب لا سيتواسيون اللي تكون فيها. في هذا لوكا هذا هذاك اللي مسيليكسيوني هو اللي كيطلع في التكست في بوين تكست. شنو هو بوين تكست؟ نهار غنسيليكسيوني واحد هكا كيطلع هنا، هذه هي بوين تكست، لان كومبو بوكس مش مختلف على ليست بوكس حتى بحاجه الا بحاجه وحده بحال الشكل وصافي. سون دي ليست بجوج بهم، غير كومبو بوكس زايده اون زون دو تكست، دونك عندها بوين تكست هنا. فوالا داكور. دونك الا كان السميه بحال خاصنا نعمرو ليست بوكس ديال لي فيل. هادي خاصنا نعمرو هادي بلي فيل ديال ولكن ديال داك البي سيليكسيوني. عاده كنعمرو بات بحال هكا، كنعمرو اون ليست بوكس بحال بهاد الطريقه. هادي ليست بوكس السميه ديالها ليست بوكس فيل بوين ايتيمز بوين ات داكور. خلينا نديرو بحال هكا هاد الساعه باش نعمروها بلي ليست دي فيل داكور. ولكن خلينا نديروها بهاد الطريقه هكا. هادي سي اون ليست هكا دقه واحده غنخشيها في ليست بوكس، غنشوف شنو غيعطي. فوالا ماروك فوالا خدامه، عطاتني اون كوليكسيون خدامه وي، ولكن ما كتبين والو، يعني مازال فيها حوايج لداخل ما جبدناهمش. دونك ما غنديروش في هاد الساعه هاد الطريقه حاليا. شنو غنديرو واحد الطريقه واحده اخرى بليتو داتا سورس. غنستعملو لا سورس دو دوني. ليست بوكس درنا ليها بوين داتا سورس، لي سورس ديال الدوني ديالها فين ملي غيجيو واحد كوليكسيون. هادي درتها لكم، يعني ممكن نبدلها من بعد، ولكن المهم درتها لكم دابا باش تعرفوها. ممكن تكون في واحد السياق اللي يختصر عليك الوقت ديرها دغيا، لكن ممكن يكون في سياق اخر اللي لا، اللي ما خصكش دير حوايج وحدين اخرين اللي دير ديك اد قبيله وتدخل لي بوكل، يعني ممكن ندير واحد لا بوكل هنا اكسيتيرا. المهم حنا غاديين في الكود ونشوفوا دابا واش غيخدم هادشي. تري بيان خدام بارفيتمون. جورداني خدام. تونيزي راه ما فيهاش لي فيل ما عطاتني والو. تري بيان دونك هادشي خدام امبيكابل. فوالا غير هو دابا نهار غنلقى لو نون ديال البي، ممكن يكون داك البي عنده لي فيل، ممكن يكون ما عندوش لي فيل. هادشي اللي قالك هنا سي لو بي نو كونتين اوكين فيل، يعني ممكن يكون عنده لي فيل ممكن يكون ما عندوش لي فيل. دونك نجيو هنا لداخل عاوتاني نديرو واحد كونديسيون. الا كان داك البي عنده لي فيل بوين كاونت ديالو لي فيل ما عندوش لي فيل بحال الا كان ايكال زيرو معناتها خلينا نديرو ما عندوش لي فيل، يعني لا ليست ديال لي فيل ديالو خاوي ايكال زيرو. شنو غنديرو هادي لا ليست بوين. ما نستعملش دابا داتا سورس، لان داتا سورس خصها تكون اون سورس تكون كبيره بحال لي كوليكسيون. دابا غنستعمل غير هادي اللي استعملت قبيله ايتيمز بوين ات، وغندير اوكين فيل فوالا else غنافيشي لا ليست ديال لي فيل. دونك الا كان ما عندوش لي فيل اوكين فيل، سينو يعني الا عنده لي فيل نافيشي لا ليست ديال دوك لي فيل. نشوفو نتيستيو عافاكم. ماروك فوالا خدام جورداني سو خدم ماروك خدام تونيزي سيعطينا اوكين فيل. شنو عطانا هنا؟ فوالا مزيان هادي. قال لك دابا شنو درنا؟ نهار كدير داتا سورس مجهده بزاف، يعني صعيب باش تقلعها. داتا سورس نهار كدار صعيب باش تقلعها. اون بليس هنايا نسينا واحد الحاجه، ما درناش بريك. دونك بريك هنا، لان حنا اون فوا غنلقاو بلا ما ندخلوه في ايف وفي ايز، مادام غادي ندخلوه في ايف وفي ايز نديرو برا هنايا في ايف نيت. اون فوا غنلقاو لو نون هو اللي سيليكسيون في كومبو بوكس بريك داكور. خلينا بعدا نديرو هاد بريك هادي غادي نشوف. فوالا ماروك مزيان خدام، جورداني خدام، ماروك كذلك عاوتاني رجعنا نلقاو خدام، تونيزي نفس المشكل. فوالا داتا سورس نهار كيدار صعيب باش تقلعو، صعيب بزاف باش تقلع الداتا سورس. شنو طرا لينا؟ درنا الداتا سورس من بعد جينا ناجوتيو فيه، من بعد ما كيقول لك لا اسمح لي كيقول لك الليست بوكس هذا راه ما صافي، راه ديجا مليي الليست بوكس ديجا متعلق بواحد
ليست بوكس، ما غيقبلش يتزاد ليه شي حاجه واحده اخرى. داكشي اللي يتزاد زيدو في ليست بوكس. انا كناخذ غير ليست بوكس، كنعرف غير ليست بوكس. هذا هو معنى داتا سورس. داكوغ. دونك حنا نديرو ليه واحد الحيله، نقولوا ليه وبيتو اللي كنختصر الوقت في الاول كاع من كنبداو نقولوا ليه اصلا داتا سورس عطيه نول غيان. نول هو غيان، نول هو غيان، يعني ما عندهاش داتا سورس. كل ما بدينا ما عندهاش داتا سورس. نشوفو نتيستيو ونشوفو. ماروك مزيان، جورداني مزيان، شي تونيزي تري بيان. اوكي نرجعو للماروك مازال. فوالا ونرجعو لتونيزي. فوالا طبعا نهار ليكزامان ما تيستيش هكا، ولكن نهار ملي كتكون كتبراتيكي خاصك تيستي هكا. تري بيان. دونك خدامه امبيكابل. فوالا دونك ليكزارسيس خدام مزيان في هاد لابارتي. غنوقف هنايا باش لابارتي الثاني عاوتاني ديال توجور في نفس ليكزارسيس مازال مساليتوش. غنوريكم حوايج وحدين اخرين. يلا تبارك الله عليكم.